في بداية الحلقة حطيت شيلة من كلمات الشاعر حمد السعيد الله ومسي عليه أبو خالد عبر هالبرنامج بعنوان مساء البارح. هذه تقول: مساء البارح ومع فارق الشوق والتوقيت سرت بي هواجسي ولا عاد جابوني أنا حد علمي بي قبل لك تبول بيت وأنا ما وعيت إلا وهالناس يقروني تغنوا على حزني طرب وانت كيف امسيت تعب تزرع شعوري وكأسر لك غصوني يا ابو قلبنا طهر من ثيابك ليا صليت ويا ابو ضحكته من تبتسم يبتسم كوني ويا ابو وجهني غرى القمر منك لا طليت وش العمر من دونك ودنياك من دوني دخيلك اليوم جابني طاري حنيت أتذخر من إحساس الولح شيء لعيوني معاك المشاعر طبقت خطة التكويت تمنيت كنت واجد اللي تمنون والله سلامتك. الله يا عبد الله صح لسانك صح راشد.